السلام عليكم يا البنات، جبت لكم هذا المنتج هايل بزاف، يتستعمل قبل السيشوار او ال lisseur. هاو كيما مكتوب لهنا. طريقة الاستعمال تاعو: تغسل شعرك عادي، قبل ما تنشفو السربيطة ترش عليه وتجبد السيشوار تاعك، كيف كيف نفس ال lisseur هكذاك. راح يحميك من التقصف ويحميه من بزاف حوايج، كيما نقولوا يرطبوه ثاني. هذا واش لاحظت فيه، ويعطي لمعان. شروه يا البنات، ما تندموش عليه. السلام عليكم يا البنات، جبت لكم هذا المنتج هايل بزاف، يتستعمل قبل السيشوار او ال lisseur. هاو كيما مكتوب لهنا.